إخواني، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم غاني. إخواني، اليوم إن شاء الله نتكلم لكم. هاك تشوفوا l'Amazone تاعي، شوف شوف، الله يبارك، هذه في البرازيل هذه. إخواني، هذا ال parva إن شاء الله درك ندخل لكم في الموضوع. حطيت بحداه femelle. هذه فوتو تاع ولدي. حنا les cadres اخواني والله ما نعلقوهم في الحيطه. هذا الطفل الصغير برك وشنو، والله ما نعلقوا les cadres اخواني. Voilà اخواني، ندخل معاكم في الموضوع ان شاء الله. نعتو لكم العصافير هاد les cages اخواني، هنهبطهم من la cave، ترييت شوية العصافير. Alors بغيت ن partager معاكم اخواني. اخواني، هذا élégant اللي باغي نديرو الغناء، هاك تشوفوا فيه، او خلوي هذا اخواني، هاك تشوفوا فيه ما شاء الله. الخلوي اخواني، كما تشوفوا تعرفوا باللي خلوي مليح واش هو، حتى يدير تغيير الريش عندك في المنزل ويعود ثابت مليح، بعد يعود مليح ان شاء الله. نروحوا دوقا دوقا اخواني. هذا تطفل خويا هذا اخواني، هذا عصفور كان مريض، عنده 3 شهور وهو مريض بال mégabactérie اخواني، 3 اشهر وهو مريض وما حبش يرتاح حتى رتحتو بهذا اخواني، اموكسيلين. ها هو رتحتو بهذا. Alors هذا اخواني تاخونا عصام، هذا اللي كان حكمو ال fâche، راني قاعد ن traiter فيه، عطيتو plus d'espace، عطيتو femelle خلقه في المنزل، ها هي ما شاء الله، وخليهم مع بعضهم. هذا يا اخواني يقدر يخرج من تغيير الريش، يخرج بهيجان. العصفور كيكون formé او مع الدوش مع plus d'espace، تعطيه قفص كبير والدوش والاكل، الاكل المتوازن، يقدر العصفور يخرج لك كما يقول لك directement بالهيجان. هدايا العصفور خلوي مع ال femelle قهويه، هذا مروزي، عطيته femelle مليحة وشنو معول عليهم 50% اخواني. نهبطوا لتحت اخواني، هذا مخلاوه، ثلاث خلاوه، هذه femelle الكحله، وهذه femelle normale، وهذا حطيتهم ال mâle هدايا. هاد مش l'accouplement اخواني، حطيتهم برك لهنايا، حطيتهم مع بعضاها، عطيتهم plus d'espace، ال douche، ترييت العصافير en tout cas اخواني. لهنايا اخواني عندك ياسمينة، ان شاء الله راح نقولها السلام عليكم، راح نتفارقوا انا وياسمينة، ما راحش تريح حتى العهدة الخامسة، بزاف عليها كبرت. ومعانا سورة، سورة مخليها العام الجاي، باغي ن coupler ها، ندير des mélis chardon مع السورة العام الجاي ان شاء الله اخواني. وعندك aussi linotte، femelle linotte، باغي aussi ندير les mélis linotte مع ال chardon، femelle مع ال chardon العام الجاي هذا اخواني. واشنو هو ياسمينة، هاك تشوفوا كبرت، بغيت نقول لها لا للعهدة الخامسة. السلام عليكم ياسمينة، سامحيني. ندخلوا إخواني في الموضوع. إخواني اللي باغي coupler، أنا بالنسبة لي أتكلم على نفسي، déjà نحيت ال rideau إخواني، كما يقول لك اشتريت هذا الشيء الغريب يا إلهي، هذا ديرو في المنزل أخي بلا ما دير rideau، يدخل لك الضوء. وشنو ما ديروش كامل، انا ما درتوش كامل. هاك شوفوا اخواني، خليت l'espace من تحت ومن الفوق، هاك تشوفوا، شوف ليه ساعة الضوء يدخل ما شاء الله. Alors اخواني، انا واش درت؟ هدروني صبعي بان. واش درت اخواني؟ درت القفص الكبير هدايا، نحيت ال femelle ات، ترييت العصافير، حطيتهم في les batteries. واش درت؟ عندي femelle عندها عامين وهي عندي في المنزل، خالقة عندي في المنزل ال femelle. وعندي l'élégant aussi، l'élégant هذا jeune تاع العام هدايا. كاينين الناس باه يقول لي من بعد عندي عام تاع السنة est-ce que نقدر ن coupler ه؟ اخي، انا بالنسبة ليا العصافير نقدروا ن coupler وهم هما تاع la couvée الاولى. تاع la cuvée الاولى اللي خرجوا من مرحلة تغيير الريش، كما يقول لك خرجوا vite، خرجوا ليه ليه بدلوا. هادو ما نقدروا نكوبليوهم. واش درت اخواني؟ درت هذا الشبايك وهدرت لكم عليه. كتفت بزاف اعشاب بلاستيكيه، وماشي الاعشاب البلاستيكية اللي يقدر الحسون ينحيها ويخرب. هذا ما يقدرش اخواني، هذا تجيب même كلب ما يقدرش ينحيها، حاشاكم. واش درت؟ جبت un petit عود من برا normal. عندك النظافه، نظفت لهم nettoyage مليح، désinfectيت ال cage مليح، حطيت ال sable، حطيت المواد بناء العش، حطيت الدوش. عندك الماء، ها الماء نظيف. عندك حبار البحر، ها هي حبار البحر. وتخلي العصافير ما dérangيهمش اخواني. العصافير كي باغي تكوبليهم، هي كل واحد كيماش الطريقة تاعو. واش هو انسان jamais كيما هادم jamais couplaو، واش راح ندير لهم؟ انا عطيتهم plus d'espace. هذا jeune élégant تاع العام 2018. واش هو هذا؟ هذا يا ربي وقيل في مارس، هذا تاع مارس 2018، c'est-à-dire هذا ال cuvée الاولى وال femelle عندها عامين اخواني. واش درت لهم؟ هاك تشوفوا، عطيتهم مواد البناء، عطيتهم قفص كما يقول لك كبير. وهو العش وين درتو اخواني، هاك تشوفوا في العش، ها العش واين. تعطيهم كما يقول لك الامان و l'espace. علاش l'espace اخواني؟ العصفور كل ما يدوش، كل ما يزيد يخدم جنحيه تما وين يزيد الحيوية ويزيد الامان، ويزيد العصفور يقدر يكوبلي اكثر من القفص الصغير. اللي هنا راكم معنا اخواني، ان شاء الله نعتهم لكم. حنا كما يقول لك الربيع مازال ما دخلش، حنا في البرد. واش هو هذيك مواد البناء؟ كل ما يبنيوش على 15 يوم نحيهم، والعش نخليه اخواني. لهنا كما يقول لك malheureusement اخواني الشمس ما تشرقش من الجهة هذه. واش هو؟ انايا حاولت قدر المستطاع نعطيهم البيئة المناسبة والضوء المناسب للعصافير. عندك لهنايا pissenlit، هاني غسلتو، ها هو خليه يتغسل. العشوه ان شاء الله نشيحو، نحطو في كسكاس كيما نقولوا، يشيح ونمد لهم. خوكم ما يشتي les plantes. واش مازال لي اخواني؟ مازال لي ال rangement، ranger الاشياء هذه اللي بحدايا لهنايا باه ما تعودليش مزرعه. عندك هذا موسي ranger لهنايا، هاك تشوفوا، نزيد ال ranger لهنا. هاي عندي boîte de secours اخواني، عندي البيض، عندي واش راح نقول لكم. هذا jamais هدرت لكم عليه اخواني، هذا مليح aussi، هذا يمدوه للحمام. وشنو هو؟ العام هذا ما خدمتش به مليح والله، ذهب لي اسمه اخواني. ها هو الواحد تاعو، ها هو ذهب لي الاسم تاعو، كنت نمدو. عندك ال Fertivit aussi ما خدمتش به العام هذايا. اخواني انا Fertivit jamais couplيت به، كما يقول لك كنت نكوبلي بال Nekton S. هذه زايده، مش يعني حاجة obligatoire. كنت نمد لهم شنو هو اخواني؟ الرائحه، ومن بعد تعود يفيح ومنا مشاكل. عندك الماء normal، خل التفاح. وهذه اخواني هذا هو واش بغينا نبارطاجيو معاكم اخواني. هاك تشوفوا ال couple هدايا ان شاء الله. اخواني اللي باغي كوبلي، تبات القفص في منطقة وما تبداش بها gauche droite، وكل يوم تحكموا وتدير وتنزل وتطلع، ومن بعد ما يكوبليولكش، ما يكوبليولك ال femelle ما تكوفيش مليح ولا ما توكلكش، خاطر ماش نتايا تحط بروحك باللي راهم في الامان، ما في الامان. هاك تشوفوا l'espace وما نحركش القفص وهكاك وكاش يا ربي اخواني، لان الحسون ماش كيما الكناري اخواني. الحسون يختلف على الكناري. الحسون هو الغريزة تاعو بري بري déjà à la base، كيما يقول لك بري. اخواني نزيد نفهمكم حاجه، العصافير الفمالات، surtout الفمالات هذوك اللي خالقين في la cage ويكونوا مروضين يكوبليو، واش هو؟ فيهم صعوبات بزاف. على هادي انا درت l'espace cage كبيرة باش العصفور نقولوا يعود sauvage، يعود بري، شغل عنده plus d'espace. باه كيما يقول لكم كي يتزاوجوا تكون عندهم الغريزة كيما البرية ان شاء الله. Voilà العش، voilà اخواني، هاي كيف ماشي اخواني. واش درت اخواني خلاف لهنايا؟ هدايا الطابله اللي يديروه الناس في فوق الطابله كيما نقولوا. ما حبيتش ندير serviette ولا حاجه، لان ال serviette تاتيري ال vache، alors كتفت بزاف اعشاب بلاستيكيه ولا الاشجار بلاستيكيه، ودرت لهنايا حاجة transparent، لان transparent ال vache ما يحبش حاجة transparent. Voilà اخواني، هذا ما بغينا نشاركوكم معنا، وديما ان شاء الله مع هواية الحسون. وسلامي لكاع الاحباب، احباب وخويا سفيان، خويا حميد، والناس كل اللي عرفتهم في الانترنت ولا في اليوتيوب. ان شاء الله نتمنى لكم ان شاء الله النجاح والتوفيق، وربي ان شاء الله كما يقول لك بلادنا تستقل من العصابة اللي حاكمتنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.